خوتي، السلام عليكم. كي دايرين؟ الصحه، لاباس؟ كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. وليد العزيز معنا هذا النهار، تحياتي. الشبيبه، تحياتي. انا خوتي باينة راكم نهار رجا عارفين. الفراجه. شكون؟ رجوله، 2-1 ديال الراجا. شي حرقتينا صاحبي، كنا عاد باغيين نديرو prestation. تا هو. دابا مع خوتي. داخل مع تسجل. دابا خوتي، الماتش كا هو خويا راه خوادري، هذا راه حرقنا. حنا بغينا ندير لكم مفاجاه، تندخلوا ال terrain، mais راكم عارفين اخوتي. اذا مباراة ديال الرجاء وكوكب مراكشي، غادي نحاولوا نقربوكم. شوف، هذا النهار الرعب، هذا النهار الرعب في ال terrain بالبلباله. خليكم مع الفيديو. اذا خوتي، كما قال لكم الوليد العزيز، خليكم مع الفيديو. غنحاولوا كاع نصوركم ديك الاجواء اللي كدور في ال terrain. راكم عارفين اخوتي، الاجواء تكون اليوم بلبلة مبلبله. حنا راه مع تا واحد، راكم عارفين، حنا راه في الوسط، حنا جايين غير نتفرجوا في كره وصافي. اخوتي، يلا ما نطولش عليكم اخوتي، خليكم معنا. الثاني ديالنا. خوتي، première mi-temps كتسالي 0-0. Première mi-temps ما فيها والو، يعني ماتش شوية مزير، شوية tactique، ياك؟ كي جاك اخي وليد العزيز، كي جاك الماتش؟ خويا، الماتش غادي عادي بحال اي ماتش، ماشي حاجة spéciale. 0-0 في النقطة الاولى، كاين اللي يتفرج. اذا اخوتي، خليكم معنا، شوفوا ال deuxième mi-temps، شوفوا الاجواء. كنتمنى bien sûr هاد ال deuxième mi-temps تماركاو شي بيت ولا جوج، لان خص تماركا شي بيت باش الماتش كيتحرك شويه. يلا خليكم معنا. وليد العزيز، تحياتي، كي جاك الماتش؟ وهي بعد ما مشات لناش فلوس على الخاوي، بعدا بيت في التالي فجاء علينا، ما صوفات. مشاولناش فلوس في الخاوي. الرجاء صوفات، صوفات بيت اخر لحظه. دابا الرجاء والماتش هما الاولى. دابا direction ريال مدريد، صافي فهمتي، نبقاو عويناتنا. وليد العزيز رياضي. واخوتي، كما كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. صراحة كانت اجواء اللي خيالية صراحه، واخا ما كانتش شواعر الجمهور احسن حاجه. هادشي اللي كان، كره والو، ياك الماتش كان مقتول. لا والو، طلع هنا مرة في 3 سنين. اذا الخوت، كنتمنى الفيديو عجبكم، وما تنساوناش اخوتي ب les likes وب les commentaires، واللي ما مابونيش يتابونا معنا اخوتي. ضروري. يلا. abonner هي الاولى. يلا يلا اخوتي، خليناكم على خير، الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.